الست دي ابنها اتخطف من أوضة نومه الساعة 4 الفجر. كريستال هي واحدة عندها 30 سنة عايشة في ولاية تينيسي مع جوزها وأولادها الثلاثة. أولادها الثلاثة هم أليكس عنده 8 سنين، وجو عنده 5 سنين، ونوا عنده 3 سنين. وفي يوم 3 ابريل سنة 2018 تتصل كريستال بالشرطة علشان تبلغهم ان ابنها جو اللي هو الوسطاني في حد جه خطفه من اوضة نومه وهرب. ووصفت الراجل ان هو راجل ضخم جدا لابس قناع اسود على وشه ومش باين منه اي ملامح. الشرطة راحوا البيت ودوروا في البيت ودوروا في الحي ما لقوهوش، فبعتوا طيارات هليكوبتر وكلاب، وكمان كان في متطوعين يدوروا على الولد ولكن بدون اي فايدة. محدش لقى الولد ولا حد لقى له اي اثر. فالشرطه عملت نشره بمواصفات الطفل ومواصفات المجرم اللي خدوها من الام. وتاني يوم اللي هو يوم 4 ابريل الشرطه مكمله بحث هي والمتطوعين وطيارات الهليكوبتر والكلاب، وبرضه مش لاقيين الولد. فقالوا ان هم ياخدوا اقوال العيله كلها يمكن يعرفوا يوصلوا للمجرم او حد يقول تفصيله جديده توصلهم للمجرم ده. خدوا اقوال كريستال مره كمان، وكريستال قالت ان هو راجل ضخم جدا كان لابس قناع اسود طلع اوضه النوم خد الولد وهرب ومحدش شافه. وخدوا اقوال جوزيف اللي هو جوز الام، لكن جوزيف كلامه كان مختلف شويه عن كلام كريستال. جوزيف قال ان الراجل خده في وقت غير الوقت اللي قالت عليه كريستال. ده غير كده ان هو قال ان الولد اتاخد من الصاله مش من اوضه نومه. الشرطه هنا احتارت وما كانوش عارفين مين بيقول الحقيقه ومين بيكذب. وافراد الشرطه اللي بيفتشوا في البيت قالوا ان مفيش اي اثر لاقتحام، يعني مفيش اي باب مكسور ولا شباك ولا حتى حاجه من العفش بتاعت البيت متحركه من مكانها. لقوا ادوات تنظيف كتير جدا ولقوا اثار دم كان حد بيحاول ينظفها. فالشرطه غيرت البلاغ من ان هو يبقى اختفاء لطفل او خطف لان هو ممكن يكون جريمه قتل، ويبقى المتهم حد من الاتنين اللي قدامهم، يا الام يا جوز الام. الشرطه بصت على الكاميرات بتاعه الحي علشان خاطر يشوفوا يمكن في حد غريب دخل المنطقه، حد غريب قرب من البيت، ولكن ما لقوش اي حد. ده غير كمان الكلاب اللي كانت بتدور على الولد من الريحه كانت اول ما تخرج من البيت بتفقد الاثر بتاع ريحه الولد. وفي يوم 5 ابريل مع التحقيقات والتفتيشات اللي عماله بتحصل في البيت والكلام اللي داير ما بين الشرطه والام وجوز الام انهارت واعترفت وقالت كل حاجه حصلت في اليوم ده. قالت ان جوزيف كان دايما بيعنف جو وكان دايما بيتخانق معاه ويزعق له على اتفه الاسباب. واليوم ده اللي هو يوم 3 ابريل جوزيف قام ضرب الولد اغمى عليه وما قامش تاني. في نفس الوقت نوا اللي هو اخو جو الصغير اللي عنده 3 سنين قال ان بابا وماما ضربوا جو وكان بيعيط وفجأة سكت. ومع الادلة الموجودة وكمان اعتراف الام واعتراف نوا اللي هو الطفل الصغير، الشرطة اتحركت وقبضت على كريستال وجوزيف اعترف وقال ان هو قتل الولد ده وان هو بيكرهه ومن كرهه فيه رماه ومش هيقول لهم رماه فين. وتوجهت له تهم كتير جدا منها القتل من الدرجه الاولى وكمان اخفاء جثه واساءه معامله طفل والاهمال وكمان بلاغ كاذب. وفي يونيو سنه 2021 يتم محاكمه جوزيف وكمان يشهد عليه أليكس اللي هو الطفل اللي كان عنده 8 سنين ساعه الحادثه. ويقول ان جوزيف دخل عليهم الاوضه لقى ان جو عامل حمام وهو نايم فضربه، فجو صحي من النوم وهو بيتضرب يا عيني عمل حمام تاني وهو واقف، فجوزيف فضل يضرب فيه لحد ما مات. ويتم الحكم على جوزيف بالسجن مدى الحياة في كل التهم اللي اتوجهت له. والأم توجه لها نفس التهم ما عدا تهمة القتل، اتوجه لها تهمة إنها ساعدته يعني في محاولة القتل أو ساعدته فيما بعد القتل. وفي 2022 الأم تعمل صفقة مع الحكومة إنها تتحبس 15 سنة ولكن تخرج بعد قضاء 85% من مدة العقوبة. ولحد النهاردة محدش يعرف جثة جو فين، وجوزيف مازال رافض إن هو يقول مكانها أو يقول لهم أي دليل. السلام عليكم.